السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايزة بقى الفيديو ده يا جماعة النهاردة يوصل لأكبر عدد من المشاهدات، وعايزاكم بقى ايه تدوني لايكات كده وايه وتشجيعة حلوة منكم. بصوا يا جماعة، السفرة دي انا كنت دهناها لون اسود، تمام، وكنت لما بفرش اما بحط الكراسي على الحيطة كده كان كل ده كده اهو صف اسود، صف لون من حتى باين اهو باين في التصوير شويه، كل ده كان لون اسود. بس انا طبعا ايه مسحته عشان علشان الشكل ما كانش احسن حاجه، يعني ما كانش حلو خالص. فانا يعني الكراسي دي كانت مضايقاني، وخصوصا لما كان اي حد بيخش يقعد هنا كان الكرسي ده بيحك في الحيطه بيعمل صوت مش كويس يعني. وفي نفس الوقت الكراسي بوظت الحيطه خالص، وانا الحيطان فانيلا لاتيه عندي فاتحه زي ما انتم شايفين كده، فكان الكراسي بايظه خالص عندي. فتوصلت لايه بقى، توكلت على الله وقلت ان انا ايه اعمل كفر جاكار لكراسي السفره كلها، تمام. السفره طبعا دي عزيزه عليا قوي وغاليه عليا لانها سفره جوازي كان وزان احمر، فانا ما كنتش عايزه افرط فيها يعني. فقلت ايه عايزه اعمل حاجه في نفس الوقت تبقى مودرن وفي نفس الوقت تعيش معايا يعني شويه حلوين كده ومحترمين. فعملت الفرش الجاكار ده. عايزه اوريكم قد ايه هو فرش محترم. انا ما عملتش حرده للكراسي، كل اللي انا عملته ان انا ضيقت الكسوه شويه وظبطتها على الكرسي بحيث ان هي تبقى ستريتش وتشد، ولما تيجي تتفرش على الكرسي تعمل زي شكل الفورجيه من فوق كده وتاخد شكل الكرسي معاك، تمام. انا بقى قلت خلاص اتوكل على الله بقى واعمل الفرش ده. كان في بالي من زمن الزمن وقلت ايه اول ما الجاكار يكتر كده والوانه تكتر اعمله. بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن، لو انت بعتيلي طول الكرسي وعرضه اعمل لك احلى فرش للكراسي، احلى فرش الكراسي السفره عندك. طبعا كل الوان الجاكار متاحه وموجوده عندي، واللي بيخش لي على الخاص يا جماعه بصور له كل الالوان المتاحه. انت طبعا بتعملي كل اللون اللي بيبقى لايق على الحيطه عندك، يعني بتعملي كل الكراسي اللي بتبقى لايقه على الحيطه، يعني اللون الجاكار طبعا نازل منه جنزاري اوف وايت وكل الالوان. فانت بتعملي بقى الحاجه اللي بتليق على الفرشه عندك يعني. بصوا ما شاء الله اللون ده بيج فاتح او بيج، في اغمق منه درجه وفي الاوف وايت الافتح منه، تمام. بصوا ما شاء الله ده برضو اوردر رايح معانا، برضو ده فرش الجاكار اهو زي ما انتم شايفين، وده برضو اللي هو اللون الكشمير. طبعا في الوانات كتير منه، وانا كنت منزلاه على الصفحه عندي، وبرضو نزلت على التليجرام شويه الوان حلوين قوي منهم. وبصوا ده برضو فرش كشمير برضو، بصوا الملمس بتاعه ناعم ومدي على قطيفه. واحلى حاجه يا جماعه في الفرش ده، احلى حاجه ان هو بياخد لون الكرسي. يعني انت ممكن تعمليه كفر للسفره، كفر للكراسي، ممكن تعمليه للترابيزه ذات نفسها، كفر للترابيزه ذات نفسها. اي ترابيزه شكلها مش عاجبك ممكن تعملي لها كفر. انت بقى حبيتي تعملي كفر وتعملي له كفر تاني، تشيلي ده وتغسلي ده وتحطي ده بدل ده. عايزه اقول لكم يا جماعه ولا تقولوا لي صيفي ولا شتوي، هو بيتحط في الصيف وفي الشتاء. ليه؟ لان انت الانتريه بتاعك لما بتيجي تنجديه بتبقي منجداه خامه قطيفه، خامه تقيله. فهل انت لما بتبقي قاعده على الانتريه بتبقي بتتحري من الخامه القطيفه او بتتحري من الانتريه؟ لا طبعا. ده بقى الكراسي بتاعي كانت شمعدان، كان الظهر بتاعها طبعا اللي يقعد عليه طبعا ظهره يوجعه. الجاكار ده منع الكلام ده كله. انا عايزه اوريكم بقى كراسي السفره كانت عامله ازاي عندي. يعني انا عايزه اوريكم كرسي السفره كان عامل ازاي عندي. ده كرسي السفره من ورا اهو، وانا طبعا الكراسي دي رحت شدتها لان هي كانت مفككه من بعضها. بصوا عايزه اوريكم طبعا المنجد اللي انا وديته عنده يعني غرالي الكرسي. كل الكراسي طبعا اتغرت بالمنظر ده، فكل الكراسي كده بالشكل ده. فالشكل ده كان مضايقني جدا، وانا بعز السفره دي يا جماعه لان السفره بتاعتي دي زان احمر، زان احمر يعني بفلوس يعني، وما تتقدرش بفلوس خلاص. وزي ما انتم شايفين كده الشمعدان اهو، ده كان اللي يقعد عليه ضايقه. انا كنت عاملاها عامله لها فرشه موف اهي او بتنجاني
جلد مقلوب بتنجاني. الجلد المقلوب حلو كل حاجه وبينضف بسرعه. انا مشكلتي ما كانتش في التنظيف بتاع الكرسي ده، انا مشكلتي كانت في المنظر ده لما احطه ويجي لي ضيوف، او انا مش شرط الضيوف، انا شكلي كان بيبقى عامل ازاي لما اقعد اشوف المنظر ده. فطبعا ايه، قلت الكسوه دي هتداري كل الكلام ده. بصوا، وفي نفس الوقت حاجه شيك وقيمه. بصوا، وواخده شكل الكرسي وما شاء الله. بصوا حاجه حلوه قوي. وبصوا مش انا مش عامله حرده للكرسي، هي لما اتخيطت على الكرسي واتشدت شويه ادت الشكل ده. طبعا كل الكراسي بالمنظر الحلو ده زي ما انتم شايفين كده اهو. وطبعا كل واحده تقدر تعمل اللي على مزاجها واللي يليق عندها على الفرشه عندها. بصوا بعد ما اتعمل يا جماعه ما شاء الله حاجه محترمه. بصوا انا عندي هنا الكرسي مدي تدويره كده زي الفورفوجيه كده اهو، زي ما انتم شايفين كده اهو، اللي بيسموها شезлونج او مش عارفه بقى بيسموها ايه. بس عايزه اقول لكم الفرش ده اختراع. اي حاجه بيتفرش عليها بيتطبع بيها، اي حاجه فيها تدويره فيها مثلث فيها اي حاجه يعني هو بيتحط عليها بيبقى شكلها. طبعا بيتفك وبيتغسل طبعا زي ما انتم شايفين كده، بيتشال اهو. بصوا بيتشال بمنتهى السهوله اهو كده اهو، يتشال ويتغسل. انت بقى عايزه حابه تعملي فرش تاني قصاده، اعملي فرش تاني قصاده، تشيلي ده وتحطي ده، مفيش مشاكل. اللون ده جميل يا جماعه ولايق قوي على الحيطه اللي بتبقى فانيلا لاتيه. ما شاء الله هو فرش محترم يعني، وفوق المحترم بشويه. طبعا نازل منه اشكال كتير، سلسله، ونازل منه كاروهات، ونازل منه سحابه، ونازل منه حاجات حلوه قوي. بس كمان العروسه اللي هتتجوز جديد لازم يا جماعه تخش بيه، تبقى داخله بيه، بحيث ان هي اول ما تفرش شقتها وتروح مظبطه الدنيا، تروح فرشه الفرش الحلو ده. الاوف وايت بتاعه تحفه زي ما انتم شايفين كده، الاوف وايت ملوش حل يا جماعه. وطبعا نازل منه الوانات كتير وملمسه مدي على قصيفه كده. وطبعا الغسيل لما بتيجي تغسليه حسب استهلاكك وحسب استخدامك وحسب طريقه غسيلك ليه. لو غسلتيه وجبتيله منعم ملابس بيبقى حلو وبيهيش معاكي وبيبقى حلو قوي. خلاص يا جماعه بصوا الشكل من بعيد كمان ما شاء الله تبارك الرحمن. اي واحده بقى السفره عندها مش عاجباها اللون، اي واحده الكرسي عندها في مشكله، الظهر بيعمل في الحيطه زي ما بيعمل كده. طبعا الركن الاخير اللي بيبقى في السفره ده محدش كان بيقعد عليه، لان احنا كل ما بنقعد عليه الظهر بيعمل زيق في الحيطه، بيعمل مشكله. عايزه اقول لكم انا بقالي اكتر